عزوز سلامتنا تقبلوا نايزا يوتيوب شانل تعزبتي كم يتصنحون نزوان زدلنا مزيناتات حيزلكم قريبا لكم نمكتالكم بخبر عدم كبرات تعزبتي بركت زبول حبريتاتات نابيتو مستصعانو اقدموا ملقتو يدما نوتيفيكيشن نخبت حكم زيناتات بوان نختكتاتلون نزا يوتيوب شانل سبسكرايب بمقبار نايدول ملكت متواقع يترسعوم كبرات تعزبتي من رخبت حفاشات أمريكا لوم ليتي نترامب بزلع على خونتات زنك أفصابات حيزن واتين يركبالوام ليتي كابسي اي ناس اللي حبريتا رخيبنا زبلا زن من رخبت حفاشات أبزوت حبريتا اتخوينات كجمر زتحسبه دحري أوارح كم زنبرن قندما اتخوينات أبزي تحسبلون هندبتاو بزخونن بناي بريزيدنت ترامب تأزاز كم تجمرن حبيرن يركبالوام ترامب زدنا قروم نيران أغليلهم بمقماتهم مسمما قرتهم كي تزارربو هندبتاو وسانة بموسانو من يتواهيل اللهم إيران هزب عالم تأمرات بزبلة ناي مقرام كونتات سالساي سومونو أبزغط رخوينات ناي عالمنا مسحايا لسراويتن بناي سلاح حبريتاتات آزيو معبول مستبها لسراويت إسرائيلن قط إما كساب حجي ناتاوغت تركب كم زلاون تقليت لهم اتخويناتن سلسة سومنات والا قاتقتلم إيران سبقال ونفرت دروناتن مسائلاتن متقواساون قتيلات ركبالم أزو بزملكت من رغب تحفاشات أمريكا ناي إيران تأمرات تمثل كونتات كمون اتخوينات بخمي كم زتولعم زملخت ناي سليا ريبورتات زرزر حبريتاتاتن بفلاي كساب حجي ازيو حال متقعت ولا قوات وردن هاجرات عرب كام كلخال بزحلفه من عينت منقسقاس يكايدان زي مهلون اتو مخنيات تايزبل هاجرات عرب ني ايران زفرحالو قند مخنياتن تايزبلن مرخب تحفاشات امريكا بزرزر حيزن اوطينا لوام بسفي حزس معكم كخوني حبيرنا نكتاتل بفلمام كينات ماخلاي مبرق سالساي سومونو ابز قطور لابز حجوان مرخب تحفاشات امريكا ناي سي اي ميستر كاب قدم حزبي اوطينو اللوام اسرائيل حجون نسالساي سومونو متقواسا قصيلات ركبالم اتي ناي كلته معلتات حلم قطرن معصاو مصاب بهرموزن نسلسته سومونات ناي زقصل خوينات حقي ازيو بزحزن كونتات ناي سي اي حبريتا سلان ناي بريزيدنت دونالد جي ترامب هاندبتا وسانن تدغيفو زمص كبيد محنقو كم زخونون ترغاغيطلوم فلوت علينا أو بوليتيكا أو فلسفة نيكولو ماكافيلا قدم زمانات ستزاربو حقي تجاهيدو يركبالهم كنات أبزد لخيان أبز حسب كيان وان كتجمرو تخليخم معسن كمين كمزود داغن كتفلتو خنا كتوسنو أي كتكلني خاكبر زغلطهم حجي أب كنات إيران إسرائيل تجاهيدو خمزلو تغليصلهم إذا بهالا لومي أب سمايات ماخلاي مبرق مثل صلالو دبنات انتت عزيز تأساسر مخانون مع خناتينا نحبر يركبالهم لو ما عندي سالساي سومون حيزو زركب كنات جمرو بزبل كم ممرح وصايم زجمر و دونالد ترامب دحر مجمار اتخوينات افلماي معلتي بتخوينات تعاويتنا لنا بزبل اويجم نيروميم ازي ابهلኦም اتخوينات دحر مجمارو ببريزيدنت امريكا زتزربي نيرو كوين غنا امريتو الحكيم كابزو بوليتيكاو مدرا ازيز تفلي خوينو ترخيبلهم اب عالمنا اتحيال زتبهال سراويت امريكا كمون اب عالمنا حيال زي تبهال تكال دحننت اسرائيل بمتحببار امريكا بالعلى ايران زخفتتهم ازخوينات او تخلته معلتات كبقعت تبايلي نيرو ازغنا سنفنا نيرو كبلا مرخب تحفاشات امريكا ابزوصو حديث ابصاب غليصون يركبالوان سالساي زومونو زحازو كينات قدم مجمارو نعمتاتا مونغو اسرائيلن امريكان كمكرلو كم زصنحه تحبيرلهم قندما بريزيدنت امريكا دونالد جي ترامب نخل نغرات ابالاشي موكبل سي ان ان ابزوصو حبريتا غليصلهم ازوون زتوهبهم ناي دحننت حبريتا اخولاي نبرن ازو خوين غنا اتخوينات ابزحات روان كم زودو مانومن ني ايران اقاليلهم بمرأيهم مخنات بريزيدنت ترامب لعل وقام كخفلو تجديدهم على كبلون سي ان ان غليصلهم ازو خوينات تولع هندبتي نيروم كابز تحسبولو 3 وارح اقدمي نيروم اتو خوينات دحري 3 وارحي كل تحاسيب نيروم كوينو غنام زترخبم صبق اغاطامي زي حلف بمنبارو ناي امريكا سي اي ناي اسرائيل موسادن بزرخبو ازي مستراو حبريتام ناي ايران منفساو مرح ايران اياتولا علي كاميلن كالوت لعلوت ازز تسراويتن اب حدا مستراو بوتا كم زتاخاقو مسترغاغصم از دما بفلاين بريزيدنت ترامب زي حلفو ورقاو عدل كم زنبرن ناي ايران سراويتن بوليتيكاونا مرحاتات بحدا غيزي بمدمساس عابي عوت كم زمصوم حسيبهم نيروم كوين غنا ازخلو كخوناي كالن ناي ايران وتادراون بوليتيكاون امررحاتات ولا كوات تقتلم ايران غنالو مسالساي سومونو ابزح زخوينات دو الى بزي تحسب خونتات ميسائلاتن دروناتن انا تكوست كمتركبي تغليص دولم امريكان اسرائيل نايران حيله اقاليلن غميتونو كم زنبراون تنتنت غليص امريكا والوم ابت خوينات عبي غغا تسريحي زبلوتم تنتنتي اتم مراحتي مستقتلو نايران عند حقوق زسبرن سراويت ايران فحزبلن منغستي ايران بهزباو عمص مولو بمولو زعانون مسيلوم نيرو اياتولا علي كاميني مماتوم كل نغر نخبقع كم زغبر تغيرو توسيد نيرو غندما ايران بوزح نغر والا كوا تعانوم مراحتا والا كوا تسانت تسفا ابز قرز كونتات زطحالت والا كوا تمسلتم تثبيت بزي تغبرو خونات
ኩነታት ግን ተኣምር ብዝመስል መልክዑ መስናይ ዓለምና ክልተ ሓያላን ሰራዊት ገጽ ንገጽ ገጢማ ኣብ ሳልሳይ ሰሙና በጺሓ ሕጂ እውን ትትኩስ ከም ዘላ እቶም ተንተንቲ ገሊጾም ይርከባሉ። ብመንጎኝነት ዝምራሕ ናይ ኢራን እስላማዊ ሰውራ IRGC መራሕቱ ዋላ እኳ ተጠቐትሉ ብህፁፅ ናብ ዘይተማእኸለ ስርዓት ዲሰንትራላይዝ ኮማንድ ተሰጋጊሩ ይርከባሉ። ሕድሕድ ወታደራዊ ቦታታት ናይ ሚሳኤል መወንጨፊ ቦታታት ርእሱ ኺኢሉ ዕላማታት ካርም ዝኽእል ናይ መወዳእታ መዓልቲ ፕሮቶኮል ኣብ ግብሪ ንኽውዕል እውን ኣብ ኢራን ተኣዊጁ ከም ዘሎ ተገሊጹ ዘሎ። ብተወሳኺ መጥቃዕቲ ናይ ደገ ሓይልታት ኣብ ልዕሊ ኢራናውያን ልዑል ዝኾነ ናይ ከባቢያውነት ስምዒት ኣላዓኢለሎ ክብለውን መራኸብቲ ሓፋሻት ኣሜሪካ ብለይቲ ኣብ ዘውፅኦ መግለጺ ሓቢረን ይርከባለዋ። ተስፋ ብምቑራጽ ኢዳ ከተብያ ዝተባሃለት ኢራን ኣብ ዑናታት ውሽጢ ኮይና ዘየቋርጽ ናይ ድሮንን ሚሳኤልን ዝናብ እናዝነበት እውን ቀጺላ ትርከባላ። እቲ ኻልእ ድማ ኣሲሜትሪክ ኩናት ኮይኑ ናይ ሕሳር መሳርሕታት ናይ ክቡራት ሚሳኤላት ውግም ካልእ ፀወታ ዝቕይር ኣሰራርሓ ከም ዝነበረውን እተን ማዕኸላት ዜና ገሊጸን ኣለዋ። ቀንዲ መዳይ ናይቲ ኩናት እቶም መሳርሒታት ኣሲሜትሪክ ወይ ድማ ሚዛናዊ ባህሪ ምርኣዮም ኮይኑ እዚ ኩናት ንኣሜሪካ ብገንዘብ እናኽሰረን እናድመያን ከም ዝርከብውን ማዕኸናት ዜና ኣፍሊጠን ኣለዋ። ኢራን ከም ሻሂድ 136 ዝኣመሰሉ ዋጋኦም ካብ 20,000 ክሳብ 30,000 ዶላር ዝግመቱ ግን ድማ ከቢድ ቦምባት ተሸኪሞም ዕላምኦም ካርሙ ዝኽእሉ ብዙሓት ድሮናት ብሓደ ግዜ ትትኩስ ኮይና እዚ ናይ ድሮን ማዕበልን ልምዳውያን ባለስቲክ ሚሳኤላትን ንምዕጋድ ድማ ኣሜሪካን እስራኤልን ኣዝዮም ዘመናዊት ዝኾኑ ኣይሮንዶም ወንጭፍ ዳዊትን ከምኡውን ፓትሮይት ዝተሰሚ ስርዓታት መከላኸሊ ለይትን ቀትርን ከዋፍራ ኣገዲድዎን ከም ዘሎም ማዕኸናት ዜና ሓቢረን ይርከባለዋ። እቲ ሽግር ኮነ ቁጥራዊ ሒሳብ ካብዚ ዝጅምር ኮይኑ ሓደ 20,000 ዶላር ዘውፅእ ናይ ኢራን ድሮን ንምህራም ካብ 2 ክሳብ 4 ሚልዮን ናይ ኣሜሪካን ዶላር ዘውፅእ ናይ ኣሜሪካ ሚሳኤል ንምትኳስ ይግደዳ። እዚ ናይ ሒሳብ ቀመር ድማ እቲ ኩናት ናይ ኣሜሪካ ናይ ኢኮኖሚ ጸሊም ክፍተት ኮይኑዋ ይርከባሉ። ኢራን መሳርሒታታ ኣብ መሬት ብፍላይ ክትኩስ ከላ ናይ ኣሜሪካ መኽዘን ኣጽዋራት ብቕልጡፍ ናህሪ ይንክዩ ከም ዘለዉ ይዝግለጽ። ኣሜሪካ ኣብ ፈላማይ መዓልቲ ጥራሕ እዚ ኩናት ኣገዛዛ ኢራን ሙሉእ ብምሉእ ዝዓሉ እምበር ምንም ዓይነት ናይ ስምምዕ መመረጽ ዘይብሉ ብምባል ብዕቱብ ቋም ተበጊሳ ከም ዝነበረት ይግለጽ። ሕጂ ግና እቲ ኩናት ደው ንምባል ንዘራረብ እንተኢላ ሓያል ሃገር ኣሜሪካ ኣብ ዓብዪ ፖለቲካዊ ውድቀት ምህላዋን ፖለቲካዊ ውድቀትን ሞራላዊ ክሳራን ክትኣቱያ ክብልውን እቶም ተንተንቲ ይገልጹ። ኢራን እውን እዚ ናይ ኣሜሪካ ክፍታታት ቅድም ክትብል ዝተረዳእቶ ዝመስል ኮይኑ ሕጂ እውን ንሳልሳይ ሰሙና እናተኮሰት ቀጺላ ትርከባላ። በዚ ወጥሪ ኣብ ኣዝዩ ዝኸፍአ ፍርሒ ዝጠሓለ ሃገራት ወሽመጥ ዓረብ ኮይነን ብርቱዕ ሆቦብላ መጺወን ይርከብ ከም ዘለውን ተንተንቲ ሓቢሮም ይርከባሉ። ካብ ኣሜሪካ ሓያለ ሓለዋ ሰራዊት ብድሕሪት ክንጽበይና ኢለን ዝነበራ እዘን ሃገራት ዓረብ ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ከምቲ ዝተጸበዮ ሓለዋ ክግበረለን ዘይምኽኣሉ ንባዕሉ ድሕሪ እቲ ኩናት ካሊእ ከቢድ ጭንቀት ሒዙ ዝመጽእ ጉዳይ ክብልውን ተሓሳሲቦም ኣለዉ። ግና ካብ ኩሉ ንላዕሊ ኣዝዩ ዘተሓሳስብ ጉዳይ ኢራን ካብ ሎሚ ጽባሕ ንመጻረይ ማይና ሃሪማ ብጻምእ ከተቃጽለናያ ብዝብል ዝሰግኣሉ ጉዳይ ኮይኑ ከም ዝፍለጥ ሃገራት ማእኸላይ ምብራቕ ስዑድ ዓረብ፣ ኢማራት ዓረብን፣ ቀጠርን፣ ባሕሬንን፣ ኩዌትን ሓዊሱ ካልኦት ሃገራት ኣብ ቀረበ እንኮነ ኣብ ግዝኣተን ወሓዝ ሩባ ዝበሃል ነገር ዘየለ ኮይኑ ንዝስተማይ ብኽባር ዝሃነጾም መሳርሒታት ከም ዘለዎን ይግለጽ። እዞም መሳርሒታት ናይ ውቅያኖስ ጨው ዘለዎ ማይ ብምጽራይ ዝሰትያሉ ስርዓት ኮይኑ እዞም ዓብይ ናይ ማይ መጻረይ ኢንዱስትሪታት ኣብ ገማገም ባሕሪ ዝርከቡን ብሚሳኤላት ኢራን ብቐሊሉ ክህረሙ ዝኽእሉ ቦታታት ከም ዝኾኑን ይሕበር። ኢራን ብቐሊሉ ብትትኩሶ ሓደ ሕሳር ሚሳኤል እዞም ዓበይቲ ናይ ማይ ትካላት እንትዕንያቶም ድማ ካብ ኢማራት ዓረብ ክሳብ ቀጠር፣ ካብ ኩዌት ክሳብ ስዑድ ዓረብ ኣብ ከቢድ ጻምእ ማይ ክወድቃ ምዃነን ይዝግለጽ። በቲ ኻሊእ ወገን ኢራን ብርክት ዝበሉ ወሓዝቲ ሩባታትን ቃላያትን ዲጋታትን ስለ ዘለዋ ከምዚ ዝኣመሰለ ሓደጋ ከምዘ ስጋውን ይሕበር። እዛ ኣፈላላይ ሃብታት ተፈጥሮ ሃገራት ዓረብ ኣፈን ዓጼን ኣብ ጎና ኣሜሪካ ንኸይስለፋን ናብ ኩናት ንኸይኣትዋን ገይርዎን ከም ዘለውን ተሓቢሩሎም። ሃገራት ዓረብ ኢራን ንኸይትኩሰለን ብምጥንቃቕ ኣብ ምክልኻል ጥራሕ ዝተመርኮሳን ኣዳወና ጣሚረን ነቲ ኩናታት ዝዕዘባሉ ዘለዋ ምኽንያት ድማ እዚ እዩ ተባሂሉ ተገሊጹሎም። እዚ ኩናት ኣብ ዝጀመረሉ ፈለማ መዓልታት ፕሬዚዳንት ትራምፕ ብርእሰ ተኣማንነት ንመራኸብቲ ሓፋሻት ዓለም ሓደ ቃል ተዛሪቦም ነይሮም። ኢራን ንሆርሙዝ ከዓጽየ ብዝብል ክትፍክር ትኽእል እያ ግና ብግብሪ ኣይክትውዕሎን እዚ ንምግባር ኢራን ዓቕሚ ክኾነ ትብዓት የብላን ብዝብል ኣቃሊሎምዋ ነይሮም እዮም። ኮይኑ ግና እቲ ኩናት ምስ ተወልዐ ኣያቶላህ ምስ ተቐትሉን ከተማታት ኢራን ምስ ተደብደባን ኢራን ዝመዘዘቶ ናይ መወዳእታ ኸርዲ ዓለም ኣብ ስንባደ ዘጥሓሊ ነይሩ። ኢራን ብዘይ ምንም ምድንጋር መጻቡ በሆርሙዝ ብቦምባን ብጾረ መራኸብ ሚሳኤላትን ሙሉእ ብሙሉእ ዓጽያቶን እያ ክንሓልፍ ኢና ብዝብል ዝፈተና ውስናት መራኸቡን ብኢራን ተሃሪመን ከም ዝጠሓላ ይግለጽ። ናይ ዓለምና 20 ሚእታዊት ነዳዲ ዝሰግረሉ ስትራቴጂካዊ መጻቡቦ ምስ ተዓጽወ ድማ ትራምፕ ብቐጥታ ጽባሕ ንግሆ ብሓይሊ ክንከፍቶ ኢና
ኣይትፍርሑ ሰራዊት ኣሜሪካ ነዚ እኹል ጽባሕ ንግሆ ክንከፍቶ ኢና ብዝብል ተሓኒዮም ነይሮም እዮም ግን ድማ ክሳብ ሕጂ ሳልሳይ ሰሙኑ ክሳብ ዝሓዘሎ እዋን መጻበቡ ሆርሙዝ ሕጂ እውን ተዓጽዩ ዝርከብ ናይ ኣሜሪካ ዓበይቲ መራኸብ ኩናት እውን ናብቲ ወሽመጥ ዘሊቐን ከኣትዋ ኣይከኣላን እዚ ኩነታት እቲ ኩናት ናብ ካሊእ ዘገርም ምዕራፍ ከሰጋግሩ እዩ ተባሂሉ ከም ዝግመት እውን እቶም ዝወፁ ሓበሬታታት ኣመላኺቶም ኣለዉ أفلاماي معلتي نحنا بيننا أب حدا معلتي كننبر كخاينا بزبز تزاربو بريزانت أمريكا دونالد جي ترامب حجة خونتات بزل على خونتات ملوات وسعيبهم لومي أبزها وصوة مجلتي نوعو هرمز نخفوتهم هرمزنا أمريكا راح زقلقل متأبو بايكونن ناي كلها تنايس لزدمام مراخب وقخم لأخو تحابابرونا نا إيران متأبو نخفوتو كبلو تسامع مالو زخون خوين قنا زوون كسر حيك آلن زلوم ازو حتو زقرب لن هاقرات مراخب وقان نما أخلاي مبراء كم زي لأخاون قليس أني ركوالوا زدمان أمريكا أزيو زسنبر زينا يخوين زلم قبل عليو دما إيران أبزو خونتات أزيو عبي دبلوماساو سرحيت كتسرح جميرا لام منشر قدات وطا إيران عباس أراكتي نحما حبراو مرخبيتات بمقرب كي تقاقيونا أمريكا تاويع تقبيلكم أي توفرو نحنا متأبو هرمز زعات أنايو ننا إسرائيل أمريكان مرخب ترحيم أمريكان إسرائيل زي تدقفون مسأن زي تتحبابرون بمولوخم بهرمز كتحالفو تخليخم قبلو تسامي أمريكا بالوم سالساي سومونو أبزو تراخوينات كمتا أمراز ترأي نا إيران سبع ونفرتن مسائلاتن زهرمو علاماتاتيوم نمخارو إيران ازخلو آب تكايد اللقوان مني بدحريت زلوم إيران زرقو ساتلايتات أب أر زي بلا كتكون كلام جندب ماني أمريكا وتادرو علاماتات أنت إيراك تهرم ازخلو علاماتات ناي مهرام سراحتي بخمي تخايدو زبل حتو زلع الكوينم ازخلو زتخايد دمام بمشارختا روسيا كم تخونن تكار سلياتات بتحو حبريتاتات انتقالعو سنبادة زفات أران كوينو اللوم روسيا زقابرتو متتاوكينات روسيا بقتتا سراويتاك ولا كواتزيو وفرت أزيوم رقغتي ناي ساتلايت حبريتات ني إيران بزل على قطري تقبل علم ناي روسيا ساتلايتات ناي أمريكا مرخب من كسقاسات ناي إسرائيل نفرتوق مبقاسن معرفن نأزز تسراوي إيران بهزوز يحلفوا لهم بزز تلعل دمام زعرقتن زعنوتن ولا كواتا مسلت بناي روسيا عينتنا تمرحت أبقب علاماتات إيران قتال متقعتات ناوردت تركب علم ترامب بزعباز قداي تأمينهم زلو خينهم انتظاربو روسيا تحجزا لا إلي أمن نحنا نيوكرين كم زحاقزنا يخلوك قبلو انت سمع مالو اتخونات حجي بزلو خونتات انتدا قتيلهم أمريكان إسرائيلن بديبلوماسيا وخونه بإيكونوميك كبير كسارا خقت من كم زخليو تقاليت وزركب زلوم زخون خوينوم اتخونات حجوون تقاديدو قتيلو زلو خوينوم ببخبابي اسمعو نقراتون ازيوم حدقنياتاتن زت حساسبون كوينوم قتيلو مالوم ماخلاي مبراق اب كبير وطر بمهلاو حالان هاقرات نابزي وطعوم سالساي كوينات عالم كيعبون سقاتات حيلو قتيل يركبالوم